تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. فيديو جد مهم. انا قصي غير الثانيه ولا 10 ثواني راه الفيديو مشى لك كامل. هذا الفيديو ديال الطريقه ديال التسجيل في الموقع ديال وزاره الداخليه راه هو اللي غادي يعبد لكم الطريق الامام. واللي ما مشاش في القناه ينورنا بالاشتراك ديالو، وما تنساوش حاجه اللي اهم هو تفعيل جرس التنبيهات باش توصلوا دائما بالجديد. هذا الفيديو بغيت يوصل لايكات بزاف. دعموني كما انا كندعمكم وكنجيب لكم معلومات صحيحه 100% مبسطه سهله واكثر من هذا بالدليل. لا فاميليا، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. كما معكم خوكم مراد دائما الجديد. فيديو ديال اليوم فيديو قنبله، فيديو سهل مبسط، فيديو طريقه صحيحه 100% من اجل التسجيل في موقع ديال وزاره الداخليه في العقود الموسميه. ولكن قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع بغيت غير نعرف علاش معظم ديالكم ما شافش هذا الفيديو اللي كتشوفوا فيه دابا. فيديو شرحت شرح مبسط، وكيف العاده دائما كنشرح لكم فيديوهات سهله مبسطه صحيحه واكثر من هذا بالدليل. انا ما عرفتش انا علاش هذا الفيديو راه هو اللي كل شيء، لانك انت من غادي تجي بعقد عمل ديال 6 اشهر او 9 اشهر راه عارف راسك واحد النسبه ديال 90% ولا 95%، لانه هما اللي كيعطيو هذا العقد. 6 اشهر 9 اشهر 90% كيجيو بهذا العقد لمده وستاجوناري موسمي غير قابل للتجديد. هذا الفيديو اللي كتشوفوا دابا وريتكم صراحه اشياء ما غاديش تلقاوها في قنوات اخرى او في شي موقع اخر. شرحت لكم شنو هما القطاعات اللي ممكن تغير بهم رخصه الاقامه من ستاجوناري لنون ستاجوناري، من موسمي لغير موسمي. وزدت عطيتكم ريغالو بونوس هديه من عندي. قلبت وبحثت عليها شنو هما الوثائق سيدي قبل ما يسالي لك رخصه الاقامه ديال 6 اشهر ولا 9 اشهر العقود الموسميه في الديكريتو فلوسي. اشنو غادي ندير؟ شرحت كل شيء، ماشي مشكل. غادي نخلي لكم في الوصف تنبيه ملي كنعطيكم شي عنوان راه الا وكنعرف القيمه ديالته. كتبت لكم التنبيه. هادو هما الوثائق اللي غادي تحتاج ملي غادي تجي ب6 اشهر 9 اشهر. يمكن لك غادي تغير رخصه الاقامه ديالك من بعض القطاعات اللي هما لافورو سوبورديناتو لغير موسمي، لانك انت ولا انت مخلص 6000 اورو او 9000 اورو ولا 7000 ولا 8000 اعرف راسك غادي تجي كسياحه. راه المعظم ديال الناس كيعطيوهم عقد ما فيه حتى خدمه. انت خصك تجيب معاك فوق واحد 2000 و 3000 اورو باش تكري، باش تاكل، باش تلبس على البرد، بزاف ديال الحوايج. فما بالك ملي غادي تقاد عليك رخصه الاقامه والعقد ديالك. ديك الساعه غادي تربع يدك، غدير بحال هكا وغادي تقول المهم شنو غادي ندير، خاصني نمشي نبحث، خاصني نمشي. هذا الفيديو اللي وريتكم فغادي نخلي لكم في الوصف راه هذا غترجع ليه دائما. هذا الفيديو غيبقى للمدى الطويل. انت غادي تجي ان شاء الله انت غادي تسجلوا عندك باش تبقى ديما ترجع عليه، لانه ذكرت فيه نقاط جد مهمه. شنو هما القطاعات اللي ممكن نغير رخصه الاقامه، وشنو هما الوثائق سيدي قبل ما يسالي لي رخصه الاقامه اشنو خاصني ندير. شرحت لكم الشرح مبسط، شرح شامل ما فايتش 10 دقائق. ما عرفتش انا علاش معظم ديالكم ما شافوش، لانه منه غادي ان شاء الله غادي تبقى دائما هنا في اطار. منه غادي يسالي لك العقد ديالك غادي تبدلو لعقد نون ستاجوناري غير موسمي. صراحه فيديو رائع. رجعوا لي ملي يسالي هذا الفيديو غنخلي لكم في الوصف كما قلت لكم. رجعوا وشوفوا الفيديو، راه فيديو جد مهم. نمشيو دابا سيدي ملي تمشي تطلب التاشيره ديال العمل في البلد ديالك. اشنو هما الوثائق اللي غادي تحتاج؟ المهم غادي تحتاج العقد اللي حصلتي عليه، العقد الموسمي في الديكريتو الفلوسي القانون هذا. غادي تملأ البيانات في الاستماره الخاصه بطلب التاشيره، بطاقه شخصيه ساريه المفعول ونسخه واصل منها. عندكم جواز السفر ساري المفعول، وعندكم من ثلاث عندكم الصوره فوتوكوبي من 3 صفحات الاولى، وعندكم صوره شخصيه. هذه ملي تبغي تطلب التاشيره غادي تمشي سيدي من بعد ما يقوم المتقدم بتجهيز كافه الاوراق المذكوره. عليه ان يقدمها بنفسه للسفاره. انت ملي سيدي غادي يجيك العقد وغادي تطلب طلب الاستماره ديالك في البلد، وملي غتعمر كل شيء وغتوجد الباسبور ديالك وبطاقه التعريف والصوره الشخصيه، غادي تمشي سيدي القنصليه في البلد ديالك، المغرب او الجزائر او بلد اخر، وغدي جميع الوثائق ديالك الاستماره، العقد، المسائل، وغديهم للقنصليه. وديك الساعه غادي تخلي لهم المسائل ديالك وغادي يفحصوا
واش كلشي هو هذاك او ناقص شي حاجه او سميتو. وديك الساعه غادي يعيطوا لك، وملي غادي يعيطوا لك غادي تمشي دير معاهم مقابله. هاد المقابله غادي يسالوك فيها بعض يعني الاسئله، يعني كيفاش لقيتي العمل، اش من عمل غادي تخدم، اش من المنطقه اللي غادي تكون فيها، يعني زائد يعني التاشيره. ملي غادي تخرج لك التاشيره تخرج لك على حسب ديال العقد اللي شحال فيه. يعني عندك العقد فيه 3 اشهر غادي تخرج لك على 3 اشهر، عندك فيه 6 غادي تخرج على 6، فيه 9 غادي تخرج على 9. يعني على حسب، ممكن 9 ترجع ل 6، وممكن 6 ترجع 3، وممكن 3 ترجع شهر ونص او شهرين. يعني كما قلت لكم على حسب الطلبات، على حسب المنطقه اللي انت فيها. يعني هناك يعني مجموعه ديال المسائل كتدخل في التاشيره امتى غادي تخرج لك. دابا غادي نجيو للحاجه المهمه، وهي الطريقه ديال التسجيل وملء البيانات. هذا الفيديو كما قلت لكم هو اللي غادي يعبد لكم الطريق الى الامام. يعني اي حاجه فيها الديكريتو فلوسي غادي يكون في هذا الفيديو، اللي هو الطريقه ديال التسجيل. يعني من طريقه ديال التسجيل منها غادي تعمر البيانات ديالك، منها صاحب العمل حتى هو يعمر البيانات ديالو. وزائد كما قلت لكم غادي نخليكم في الوصف الفيديو اللي جد مهم، هو ما بعد المجيء الى ايطاليا. ملي غادي تجي يا سيدي بالعقد العمل الموسمي اشنو غادي دير. يعني خليت لكم الفيديو شنو هما الطرق، شنو هما الوثائق، اي حاجه. المهم نبداو على بركه الله ونمشيو كما غادي تشوفوا هنايا. وغندير لكم مباشره غادي نمشيو للموقع ديال جوجل، كتبوا نولا اوستا لافورو بونتو دي ال تشي اي بونتو انترنو اي بونتو ايت. هو يعني كما كتشوفوا مينيستيرو ديال الانترنو. غادي ندخلوا ليه، نقرب لكم شويه الصوره باش يبان لكم. غنحيدو هذه كيودي، نغلقوا هذه النافذه. المشكله هنايا غادي تجيو ما غتلقاوش كيفاش غادي تسجلوا. يعني نورمالمون خصها تكتب افيتوا ريجستراسيوني، هنا ما كاينش. هنا كاتبين نون اي سبيد انترا كون سبيد، فهمتيني ولا؟ هنا ما كاينش. اشنو غادي نديرو؟ غادي نرجعوا من الاول وغادي نزيدو حداها كما كتشوفوا افيتوا ريجستراسيوني aspetta, registrazioni, ecco, registrazioni, registrazione utenti. eccoci. هانتوما انا نقرب لكم كما كتشوفوا. هانتوما عندنا هنايا الكون يومي، انا غندير لكم كون يومي والنسب. يعني هاد سميتو الطريقه ديال التسجيل غادي نعطيكم بالايطاليه. يعني الناس يقولوا لي تقول غير بالايطاليه ما كتشرحش، لكن نشرح لكم. ممكن بعض الكلمات كنساوهم ما كنقولوش بالعربيه، ولكن كيف يعقل بانك انت غادي تجي لايطاليا واش غتقدموا بالعربيه؟ ما جاش، لان خصك تعرف الكلمات كيفاش كتنطقوا، شنو هما الكلمات، شنو العربيه. يعني بزاف ديال الحوايج. هذا الشيء يعني كنزيد نساعدكم حتى نتوما باش تعرفوا شنو هما الكلمات باللغه الايطاليه. المهم كون يومي وهو النسب. انا النسب عندي شيادمي كما كتشوفوا. عندنا كونيومي نومي. كونيومي هو الفوق، لا حيت ما باش ديك الخانه. المهم كونيومي هو الفوق، كونيومي هو النسب كما ذكرت لكم شيادمي. يعني غتكتب النسب ديالك. نومي الاسم ديالك مراد. اوكي هي. عندنا الايميل. هادو يعني حوايج مهمه. الايميل ديالك والتليفون ديالك. الايميل الا كنت نسيتي وما عارفش الباسورد ديالك، عاود كتب ايميل من جديد وعقل على الباسورد ديالك، راه مهم. لانه هو باش ممكن غادي يصيفطوا لك الرساله واش تقبلتي الملف ديالك او الملف ناقص فيه شي حاجه. المهم الايميل، كتب الايميل ديالك. عندنا هنايا باش نسرعوا من الوتيره ديال الفيديو، عندنا داتا دي ناشطه وهو تاريخ الازدياد. هنا غادي نجيو الباسورد وهو كلمه السر. هنا شنو كاتبين؟ deve essere lunga almeno 8 caratteri di cui almeno un numerico. يعني خاص يكون على الاقل 8. فيها الثمانيه داخل فيهم رقم واحد. يعني من 1 حتى 9 اختار رقم، دير الباسورد ديالك باش نسرعوا من الوتيره. هنا ريبيتي لي باسورد كما كتشوفوا، يعني ريبيتي لي باسورد في الخانه هذه.
غادي تعاود الكلمه ديال السر. ملي كتعمر المسائل ديالك كتجي هنايا كتكتب اشنو كاين في هذه. يعني هاد كاينه تشي اكا ايبسيلون اف 5 غادي تكتبها وغادي دير ارسال انفيا، غدير ارسال صافي وغادي تسنى. وهكذا تكون ملأت يعني المعلومات الاساسيه ديالك، الاسم، النسب، الايميل، الباسورد، المكان الازدياد الى اخره. وملي غادي تدير لهم الارسال يعني كما ذكرت غادي تلقاو هذه يعني كما كتشوفوا في الصوره. يعني دابا غنوريكم غير الصور ما بعد يعني التسجيل او ملء المعلومات الاساسيه ديالك باش يعني بحال هكا يعني نسرعوا من وتيره ديال الفيديو ديالنا. بالرغم بانه فيديو كما قلت لكم جد مهم، ما تسرعوش وما تمشيوش دقيقه 3 ولا 4 ولا 7 ولا 8 ولا 10، تبقاو متبعين من الاول حتى الاخير. المهم غادي تلقاو بحال هكا يعني لا sua richiesta di registrazione è stata inviata con successo، يعني الملء ديال المعلومات الاساسيه ديالك يعني ارسلت يعني بنجاح. هنا كاتبين al più presto riceverà un messaggio di posta elettronica all'indirizzo email da lei fornito. يعني هنايا كيقول لك بان في القريب العاجل يعني ممكن بضع ساعات او بضع دقائق يوصلك رساله بانك فعلا يعني عمرتي المعلومات الاساسيه ديالك صحيحه 100%. وهذيك الساعه ملي غادي يعني يسالي هاد الصوره كما شفتوا غادي يوصلك هنايا وغادي تعاود ترجع باش تعاود تقيد كما كتشوفوا في الصوره هنايا افيتوا ريجستراسيوني. غادي دير تدخل الايميل ديالك وغادي تدخل الباسورد ديالك عادي، فهمتيني ولا؟ يعني من هنا غادي يجيو ملء الاستماره ديالك يعني المسائل ديالك نتايا وديال صاحب العمل. يعني هنايا كما قلت ملي غادي تدخل الايميل ديالك والباسورد غادي تجي هنايا وغادي يخرج لك هاد الصوره اللي كتشوفوا فيها دابا. وكما يعني في هذاك السهم غدير ريكيستا مودولي يعني طلب الاستماره. وهنا طلب الاستماره مودولو تشي يعني كما غادي تشوفوا هنايا ملي غادي تكليكي على ريكيستا مودولي غادي يخرج لكم هاد الصوره اللي كتشوفوا فيها دابا. شنو كاتبين في هاد الصوره؟ يعني نسرعوا الوتيره بلا ما نقول لكم بالايطاليه وسميتو يعني باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف، ولكن كما قلت لكم عادي ما ندير لانه فيديو يعني هو هذا. يعني طريقه التسجيل هي هذه زائد بعض المعلومات اخرى. يعني كما قلت لكم ما خصكمش يعني تنقزوا، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. كاتبين هنايا بان الا كانت شي ديكلاراسيون فالصه ولا شي حاجه راه غادي ينزلوا عليه، لان كما قلت لكم خاص يكون هناك وسيط ثقه اللي بينك وبين صاحب العمل، اللي يكون هذاك صاحب العمل ما عندوش مشاكل مع الامن، ما عندوش مشاكل مع يعني المحكمه، واش عنده شي مشكل كبير يعني ما مخلصش يعني لي طاسي الضرائب الى اخره. هنايا عاوتاني يعني ممكن العقد يكون ماشي عقد صحيح 100%. يعني هناك اشياء كثيره يعني هنايا كاتبين ليه وشارحينها وكل شيء بان حذاري ثم حذاري يكون هناك يعني ديكلاراسيون فالصه، يا اما بالنسبه لصاحب او العامل اللي غادي يجي، او يعني الوثائق ديالك نتايا يعني صاحب العمل واش ما مخلص شي حاجه، واش ناقصه شي حاجه. هنا كما كتشوفوا صوره اخرى، ولكن هذه المره يعني الاستماره يعني الاستماره خاصه بالداتوري دي لافورو يعني صاحب العمل. المهم غادي نمشيو للغرض ديالنا حنايا. يعني كل واحد كما قلت لكم يعني الخانات ديالو، يعني صاحب العمل يعمر ديالو وانت تعمر ديالك، يعني العامل اللي غادي يجي الايطالي يعمر الخانات ديالو. غنمشيو يعني الصوره الاخرى، وهنايا يعني صوره مهمه. هنايا كاتبين يعني ريكابيتي دوفي اللافوراتوري intendi ricevere eventuali comunicazioni. يعني هنايا غادي تعمر المسائل ديالك الانديريسو فين ساكن، مسائل فين باغي توصل يعني يعني الايميل او يعني التليفون الى اخره. يعني اذا كان شي حاجه ناقصه كما قلت لكم في البدايه او الضمانه ديالك تقبلت. المهم نمشيو كما كتشوفوا في الصوره الانديريسو، كاتبين هنا الانديريسو يعني فين ساكن، المغرب، الجزائر، تونس، مصر، سميتو فين ساكن، الدرب فين ساكن. يعني غادير داكشي اللي كاين في الباسبور، اللي كاين في البطاقه ديال التعريف، وياكم نتوما وياكم تخطئوا في شي حاجه. انا كنقولها لكم نوميرو تشيفيكو، الرقم ديال الدار. عندنا هنايا البروفينينشا الاقليم، عندنا الكوموني البلديه، عندنا الكاب هو راه سمحوا لي راه بسرعه كما قلت لكم باش ما يجيش في تطويل. الكاب وهو رقم البريد، التليفون غتكتب التليفون. الا كان عندكم ارقام اخرى ديال التليفون ديال باك ديال موك ديال خوك ديال المهم كتب. عندنا التليفون التشيلوراري، التليفون ديالك نتايا غتكتب النيميرو ديالك.
غتكتب الايميل باش دخلتي به هنايا باش غتلقى سميتو لا كان شي حاجه ناقصه كما قلت لكم، او الضمانه ديالك فيها شي حاجه، المهم الايميل ديالك غادي تكتبو. عندنا بيك هو البوسطه الكترونيكا، يعني قليل في غادي يكون عنده. ما عندكش دوز غتكتب الفاكس الا كان عندكم فاكس حتى هو كتبو. المهم دوزو على بركه الله. ملي غادي دير انفيا كما كتشوفوا اللي دايره بالاحمر، غدير ارسال، غادي يخرج لكم هاد الصوره. وهاد الصوره جد مهمه، غادي نشرح لكم بالتدقيق اشنو كتعني. هنايا غتكتب يا اما بلورينالي ولا نون بلورينالي. اشنو كيعنيو هاد بلورينالي اي نون بلورينالي؟ بلورينالي هي يعني يمكن لك الدخول الى ايطاليا في ال5 سنوات المقبله، يعني او القادمه بشكل عادي الى ايطاليا. يعني ممكن دائما انت، يعني انا كندوي على العقود يعني الموسميه، فهمتيني ولا؟ ما كندويش الناس اللي باغيين يغيروا من غادي يجيو بالعقود الموسميه. بطبيعه الحال يعني قليل بزاف اللي غادي يجيب العقود الموسميه وغادي يرجع للبلد ديالو ويتسنى حتى العام الجاي عاوتاني ويجي الى اخره باش يعني يدير كسياحه ولا يجمع شويه الفلوس. يعني قليل بزاف اللي يدير هذه القضيه. يعني ممكن يدخل ايطاليا ال5 سنوات القادمه يعني بشكل عادي، ولكن الى دار نون بلورينالي يعني حضاري ثم حضاري، ديروا نون بلورينالي يعني غتخدم يعني اوبليجي ترجع المكان ديالك فين جيتي. يعني حضاري نون بلورينالي ما ديروهاش. يعني في حاله واحده الا كنتي نتايا بغيتي تجي يعني كما قلت لكم غير السياحه وتجمع شويه الفلوس وترجع للبلد ديالك، هذه دير نون بلورينالي. اما الناس اللي باغيين يجيو او يبقاو يعاودوا يرجعوا او يريحوا هنايا ويغيروا رخصه الاقامه ديالهم من ستاجونالي الى نون ستاجونالي، يعني من موسمي الى غير موسمي، يديروا هاد بلورينالي. يعني حتى هنا فاهمين. ندوزو الصوره الاخرى كما كتشوفوا هنا. يعني يا اما تعمر نتايا او يعمر صاحب العمل، ولكن صاحب العمل خاص يقول لك يعني فين، اش من الاقليم غادي تريح فيه، اش من البلديه يعني بروفينينشا والكوموني البلديه. عندنا الانديريتسو يعني العنوان اللي غتكون هنا في ايطاليا. عندنا نوميرو تشيفيكو يعني الرقم ديال الدار في ايطاليا. عندنا رقم البريد كذلك في ايطاليا. يعني هنا كل شيء كيتعلق يعني السكن هنا في ايطاليا. وعندنا تليفونو سيدي لافوري يعني رقم الهاتف ديال العمل. وغادي نمشيو صوره اخرى اللي هي سيستيماتسيوني اللوجاتيفا ديال اللافوراتوري، يعني من المكان ديال الاقامه ديال العامل هنايا. يا اما كذلك نتايا اللي تعمر بطبيعه الحال خاصو يقول لك يعني صاحب العمل يعني فين غادي تسكن، فين يعني جميع يعني المسائل ديال المكان الاقامه ديالك خاصو يقولها لك او يعمرو هوايا. عندنا البروفينينشا يعني الاقليم. عندنا الكوموني يعني نفس الشيء انديريتسو نوميرو تشيفيكو. عندنا الكاب. وعندنا ان لوكاسيوني اكاريكو ديال داتوري. يعني هنا شنو كيعني بهاد ان لوكاسيوني اكاريكو ديال داتوري؟ وهو واش هو اللي غادي يخلص ليك لافيتو يعني الايجار، او انت اللي غادي تخلص الايجار. ضروري حتى هو خاصو يكتبو هنايا. يعني هنايا كما قلت لكم يعني اي حاجه يعني ديال العقود الموسميه خاص تكون يعني مملوءه يعني بالطريقه الصحيحه، ما خاص تكون حتى شي حاجه ناقصه. هنا كذلك كاتبين ديكورتاسيوني ديال دالو ستيبانديو يعني شحال غادي يخلصك. بطبيعه الحال خاصو يكتب بالارقام يعني بير امبورتو دي اورو. هنا الى قدر الله جاك طرد، ونتمنى ما يجي حتى شي واحد هاد المشكله، وانما ماشي غير طرد هكاك. هنا كاتبين يعني اسبلوسيوني كواتيفا يعني بالقوه، يعني خاصك تخوي يعني بالقوه. ما عندكش واخا دير مع 20 محامي ولا 30 محامي. يعني كاينين الناس اللي كيتوصلوا بالطرد ولكن ماشي بهذه الطريقه يعني كواتيفا يعني بالقوه بسميتو. يعني كاين ناس كيجيو الطرد كيديروا محاميين كيريحوا 5 سنين صافي كيجيبوا يعني ورقه من المحكمه بانه ولا مواطن يعني صالح، ولا مواطن صالح ما بقاش كيدير الاعمال الخايبه. يعني هادو في هاد سميتو داروهم في الخانه ديال يعني خطر. يعني هادو كيحسبوهم يعني خطر على الدوله. يعني صافي اسبلوسيوني كواتيفا يعني خصك تخرج من ايطاليا في اقرب وقت ممكن، او يخرجوك يعني بالقوه. فهمتيني ولا؟ هنايا يعني كما كتشوفوا في الصوره يعني السبيزي يعني جميع الاجراءات الفلوس وسميتو غادي تقام على هذاك صاحب العمل، هذاك اللي جابك خلص لك الطياره يخلص لك المسائل، هو اللي غادي يخلص لك كلشي باش ترجع يعني منين جيتي. يعني حدايا ثم حدايا اخوتي يعني توقع في هذا المشكل. هنايا واخيرا كما كتشوفوا في الصوره يعني ماركا دابولو
ديال 16 اورو بطبيعه الحال داتوري دي لافور يعني صاحب الاعمال هو اللي غادي يخلصها وغادي يعمر يعني غيكتب الرقم ديال البولو وطبيعه الحال يعني داتا باغامينتو يعني تاريخ يعني انتاج خلصها. يعني هذا ما كاين خوتي خواتاتي. يعني صراحه ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو بالرغم بانه فيديو جد مهم ونتمنى تتبعوه من الاول حتى الاخير. يعني كما قلت لكم يعني غير نقصتوا غير ثانيه ولا 10 ثواني مشى لكم فيديو كامل. وهذا ما كاين خوتي خواتاتي وادعو الله سبحانه وتعالى ان يوفق الجميع ونتلاقاو فيديوهات قريبه ان شاء الله. السلام عليكم.